هو عبقري الملاحة البحرية في القرن السادس عشر. كان مصدر إلهام للأتراك، فغير خطوط الملاحة البحرية ل3 قارات. زاد عدد القوات البحرية العثمانية تحت قيادته أضعاف ما كانت عليه، فأصبحت قوة ضاربة خلال القرن السادس عشر. عرف بأسد البحر الأبيض المتوسط، وأصبح اسمه يتردد في الحكم والمقولات العثمانية، فقيل فيه: لو كان للبحر أسد فهو خير الدين. إنه خير الدين بربروس باشا، أدميرال البحرية العثمانية في بداية القرن السادس عشر، ومصدر إلهام الأجيال من بعده. خلال دقائق فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم تاريخ أحد أشهر أدميرالات البحرية العثمانية في القرن السادس عشر. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ولد خضر بن يعقوب المعروف بخير الدين باشا بربروس عام 1478. كان ذلك في جزيرة ليسبوس اليونانية التي كانت خاضعة لحكم الدولة العثمانية في ذلك الوقت. كان والده يعقوب أحد عساكر الإنكشارية، ونظرا لذلك فقد نشأ بربروس مع إخوته نشأة عسكرية منذ الصغر. أما والدته كاتالينا فقد كانت امرأة مسيحية، بل ويقال أنها كانت أرملة قس. كان خير الدين هو الأخ الأصغر بين 4 من أشقائه، وبدأ حياته في النشاطات التجارية متنقلا بين ليسبوس وسانوليك ووابيا التي أصبحت كلها من مدن اليونان الآن باستخدام سفينة من صنعه. بينما كان شقيقه يعرف باسم بابا أوروك لأنه ساعد اللاجئين المسلمين الفارين من بطش الصليبيين في الأندلس، إذ كان ينقلهم إلى شمال إفريقيا بأسطوله. أطلق الإفرنج لقب بربروس بالإيطالية على الأخوين عروج وخير الدين، وتعني هذه الكلمة ذو اللحية الحمراء أو الشقراء أو الصهباء أو الزعراء، وتكتب بعدة طرق منها بربروس، بربروسا، بربروس، بربروسا، ونقلت إلى اللغة العربية بحرفيتها، وشاعت حتى كادت أن تطغى على اسميهما الأصليين. أما تسميته بخير الدين فتذكر بعض المصادر أنه بعدما تولى إنقاذ الأندلسيين اقترح عليه هؤلاء إلى جانب المغاربة أن يغير اسمه إلى خير الدين. كان خير الدين باشا ذكيا ولامعا في صغره رغم ميله للسخرية من أقرانه. عندما كان شابا اشتهر بفصاحته في المواضيع المثيرة للجدل. كان شجاعا ومتعقلا في الوقت نفسه، كما كان قوي الإرادة مع غريزة قتالية فطرية. بعد النجاحات التي حققها داخل البحر الأبيض المتوسط في منصب قائد الأسطول، حظي بحب واحترام واسعين بين مجتمع البحارة. كان يجيد العديد من اللغات، إذ كان يتحدث كل لغات البحر المتوسط الرئيسية مثل اليونانية والعربية والإسبانية والإيطالية والفرنسية. بعد إنقاذ أخيه أوروك من أسر فرسان رودس الإسبيطارية، أعلن الإخوة ولاءهم للأمير العثماني شاهزاد قورقود شقيق السلطان سليم الأول. في الوقت الذي تعاظمت فيه قوة الدولة العثمانية حتى غدت إمبراطورية ضخمة يحسب لها 1000 حساب، كانت الأوضاع في الأندلس على النقيض تماما. فقد سقطت آخر معاقل المسلمين هناك، وهي مدينة غرناطة. وبالرغم من معاهدة التسليم بين المسلمين والإسبان التي كان من بين نصوصها على احتفاظ المسلمين بكافة حقوقهم، إلا أن الإسبان ما لبثوا أن ضربوا بالعهود والمواثيق التي بينهم وبين المسلمين عرض الحائط، وبدأت أسوأ حملة اضطهاد وإجبار للمسلمين على التنصر وتطهير عرقي ضدهم. وبالرغم من محاولة الدولة العثمانية إنقاذ ما يمكن إنقاذه من الأندلس وتقديم المساعدة للمسلمين هناك، إلا أن هناك العديد من العوامل التي حالت دون ذلك، أبرزها محاولات الغرب لاستعادة القسطنطينية، بالإضافة إلى بعد المسافة الجغرافية وعدم وجود طريق بري مباشر بين الدولتين، إلى جانب انشغال العثمانيين مع المماليك والدولة الصفوية. في عام 1504 اشترك خير الدين وإخوته في صراع على السيادة البحرية ضد إسبانيا وجنوا الإيطالية وفرنسا بالبحر الأبيض المتوسط، وعادوا منتصرين في النهاية.
في ذلك الوقت كان بربروس وأخوه عروج يعملان على نقل المسلمين الهاربين من الأندلس في الفترة ما بين 1504 و 1510 للميلاد إنقاذ الأندلسيين. بحلول ربيع سنة 920 للهجرة 1515 للميلاد تقريبا، خرج البحارة بقيادة الأخوين بربروس إلى سواحل الأندلس في 8 مراكب. يقول خير الدين في مذكراته واصفا وضع المسلمين في الأندلس بعد سقوطها: كانت المدينة الإسلامية غرناطة قد سقطت قريبا بأيدي الإسبان. كان الإسبان يقومون بمظالم كبيرة في حق المسلمين الذين كان الكثير منهم يعبدون الله في مساجد قاموا ببنائها تحت الأرض. لقد دمر الإسبان وأحرقوا جميع المساجد، وصاروا كلما عثروا على مسلم صائم أو قائم إلا وعرضوه وأولاده للعذاب أو للإحراق. أثناء ذلك قام الأخوان بحمل عدد كبير من المسلمين الأندلسيين في السفن ونقلهم إلى الجزائر وتونس، وكان من أثر هذه الحملات أن شاع اسم بربروس في أنحاء أوروبا وخاصة في روما المتوسطية، وأصبح أسطورة في نظر الأوروبيين. هاجم الإخوة بربروس الجزائر وحرروها من الإسبان عام 1516 حيث أصبحت جزءا من الدولة العثمانية. عوامل دخول الإخوة بربروس إلى الجزائر: ثمة عوامل داخلية وخارجية حتمت على الأخوين عروج وخير الدين فتح جيجل ثم الجزائر بالكامل. أما العوامل الداخلية فتمثلت في ضعف وانحلال الدولة الحفصية 1574 و 1229 التي كانت تحكم تونس والشطر الشرقي من الجزائر. أما الشطر الغربي وكانت تحكمه الدولة الزيانية 1235 و 1554. كان انتشار الظلم واللصوصية والفقر والأوبئة مما أرغم الناس على هجر منازلهم وبلداتهم. أما العوامل الخارجية فأهمها سقوط الأندلس أو بالأحرى ما تبقى من الأندلس، دولة بني الأحمر وحاضرتها غرناطة سنة 1492 للميلاد، وقيام الدولة الأوروبية باحتلال كثير من المدن على الساحل الجنوبي للبحر المتوسط. فكان الجنويون في جيجل منذ سنة 1240 للميلاد، والبرتغاليون في سبتة شمالي المغرب حاليا، كما كان الإسبان سنة 1415 في مليلية أيضا شمالي المغرب حاليا منذ سنة 1497. وبعد سقوط غرناطة وبتحريض من البابوية احترازا من عودة المسلمين للأندلس، وهم الذين أقاموا فيها أكثر من 7 قرون، وخلال سنوات 5 احتل الإسبان في الجزائر فقط المرسى الكبير ووهران وأرزيو ومستغانم وشيرشال ومدينة الجزائر وبوجاية وعنابة، وأتبعوها بطرابلس الغرب في ليبيا حاليا. كان ذلك سنة 1511، ومارسوا الضغط على كل من السلطات المحلية والأهالي في البحر، ناهيك عن تدخلهم في الشؤون الداخلية لتلك النواحي على السواء. وبهذا غدا الإسبان في 5 سنين القوة الإقليمية المطلقة غربي البحر الأبيض المتوسط. كانت سياستهم الضغط باستمرار على سواحل شمالي أفريقيا لرصد أي تطورات سياسية فيها، خشية عودة المسلمين إلى الأندلس التي كانت ما تزال تضم جالية مسلمة كبيرة مقيمة فيها. وأمام جبروت شارل كان الإمبراطور الروماني المقدس الذي كان حينها أقوى وأغنى ملوك أوروبا، ونظرا لضعف الدول الإسلامية في شمال أفريقيا وتقاعس ولاة أمرها، فقد كان الإخوة بربروس على شح إمكاناتهم القوة الوحيدة التي حملت عبء مواجهة الإسبان والقوى الصليبية الأخرى غرب البحر الأبيض المتوسط كالدويلات الإيطالية وفرسان مالطا. كان الأخوان بربروس لا قبل لهما بمجابهة دولة بحجم إسبانيا، لهذا فقد اتبع أسلوب الإغارة على السواحل الأوروبية المتوسطية، والسفن تجارية كانت أم حربية، ومن هنا دعاهم الأوروبيون قراصنة. لكن ذلك لم يكن سوى رد فعل لما اعتادت الدول الأوروبية عمله على السواحل الإسلامية، وحتى الأخوين بربروس ما كان التفاتهما نحو الغزو إلا رد فعل عن مقتل أخيهما وأسر أحدهما على يد أخوية فرسان رودس.
نجح الأخوان بربروس في تحرير الجزائر من الاحتلال الإسباني، وأقام عروج نفسه حاكما للجزائر، وتمكن من طرد الإسبان في السواحل التي احتلوها. ثم ما لبث أن انضم الأخوان إلى الدولة المملوكية التي كانت في أواخر أيامها، قبل أن ينجح السلطان العثماني سليم الأول في ضم مصر إلى الإمبراطورية العثمانية بعد هزيمة المماليك في معركة مرج دابق عام 1517. فأعلن الأخوان ولاءهما للدولة العثمانية، لكن الإسبان ما لبثوا أن وجهوا جهدهم ناحية الجزائر، فتوغلوا فيها وحصروا تلمسان، ووقع عروج في الأسر وقتل عام 1518 ليخلفه أخوه الأصغر خير الدين بربروس في حكم الجزائر، والذي استعان بالدولة العثمانية لطرد الإسبان من الجزائر. ولم يتأخر السلطان سليم الأول فأمده بقوة من سلاح المدفعية و2000 من جنود الإنكشارية. مع ازدياد معاناة المسلمين في الأندلس، طلب السلطان سليم الأول من القائد خير الدين بربروس إنقاذ مسلمي الأندلس، ولم يتردد بربروس في تنفيذ المهمة، فأبحر من أقصى الشرق في تركيا إلى أقصى الغرب في الأندلس لمحاربة الجيوش الإسبانية والبرتغالية والإيطالية، بالإضافة إلى أسطول القديس يوحنا، وقد تمكن من اختراق الحصون البحرية وتدمير الحامية الإسبانية، ثم دخل إلى اليابسة وخاض حرب شوارع، وتمكن من مباغتة الكنائس بصورة مفاجئة حتى يحول دون هروب القساوسة الذين يعرفون أماكن التعذيب السرية. وعلى الفور بدأ بالبحث في جميع أقبية الكنائس قبل أن يتمكن الإسبان من تهريب الأسرى المسلمين، وقد تكللت جهوده في النهاية بالنجاح، فاستطاع الوصول إلى الأسرى المسلمين الذين كانوا في حالة يرثى لها. بعد ذلك تم نقل الأسرى بعناية حتى لا يصابوا بالعمى، مع تجنب تعرض جلودهم الهزيلة للتمزق أثناء حملهم إلى السفن. وانتهت تلك المغامرة بإنقاذ آلاف الأسرى المسلمين واليهود، وتم نقل 70,000 منهم في أسطول من 36 سفينة، وذلك في 7 رحلات إلى الجزائر عام 1529. جن جنون الملك الإسباني شارل الخامس مما فعله بربروس بإنقاذه لمسلمي الأندلس، فقرر القيام بحملة انتقامية هدفها تونس، والتي تمكن بربروس من ضمها إلى الدولة العثمانية عام 1534 بناء على طلب من السلطان سليمان القانوني الذي تولى حكم الدولة العثمانية بعد وفاة والده السلطان سليم الأول. نجح الإسبان في الاستيلاء على تونس وارتكبوا مجازر بشعة في حق سكانها الأبرياء، لكنهم لم ينعموا طويلا بانتصارهم هذا، فقد قام بربروس بشن غارة على جزر البليار في البحر المتوسط وأسر 6,000 من الإسبان نقلهم إلى الجزائر. تقديرا لجهود خير الدين بربروس، قام السلطان سليمان القانوني بتعيينه قائدا عاما لجميع الأساطيل البحرية للخلافة العثمانية، وعين ابنه حسن باشا واليا للجزائر. في عهد السلطان سليمان القانوني بلغت الإمبراطورية العثمانية أقصى اتساع لها، وباتت فتوحاته مصدر تهديد لعروش ملوك أوروبا، الأمر الذي جعل البابا بول الثالث في روما يدعو إلى تحالف أوروبي صليبي لمواجهة المد العثماني، لتبدأ مرحلة جديدة وشرسة من الصراع بين الأوروبيين والعثمانيين. على الرغم من أن هناك بعض المصادر التي وصفت الإخوة بربروس بأنهم كانوا قراصنة البحر المتوسط السابقين، لكن أستاذ التاريخ في جامعة إسطنبول إدريس بوستان قال لوكالة الأناضول أن بربروس كان أدميرالا يعمل مع القوات البحرية، إذ كان يعرف عنه خبرته الهندسية والمعمارية في السفن. ويقول بوستان إن هناك محاولات للتقليل من شأنه بوصفه قرصانا، لكن هذه المزاعم لا تتماشى مع التاريخ العثماني الأصيل. وأضاف بوستان أيضا بأن بربروس شارك في العديد من العمليات بالبحر الأبيض المتوسط، وكان يعرف كل سفن البحر المتوسط لأنه كان يراها من وقت لآخر على سواحل الجزائر ويحفظها ثم يربطها بقواته.